السلام عليكم. نشارك معكم شنو حاطين في الليدل اليوم وفاش منقصين وشنو اللي عندهم شنو اللي ما عندهمش. المهم حنا والليدل ما نتفارقوش. هنايا هاد ليتشوغا هادي راه كتكون زوينة وكتكون نقية وكتجي بنينه. انا بالنسبة ليا كتعجبني هادي احسن من الاخرى. هادي راه مناقصين فيها، راه مرخصين فيها. هاد البصله هادي يعني كاتبين في البلاكه اور كيلو، يعني داير اورو هي هذيك اورو. واللي تشوكا كانت باورو داروا لها 79. وتفاح البصله هي هذيك باورو، والتفاح ها هو عاوتاني فيها كيلو وكيلو ونص، يمكن كيلو ونص اللي شفت حتى هي ناقصين منها. هاد التفاح هذا الرقيق وداك الاحمر كيكون زوين كيكون بنين. بالنسبة هنا البنان دايرين له اورو، دايرين له 99 سنتيم. Plátano ممكن ماشي banana. المهم شفت البلاكه ما عقلتش صراحة، واقيلا plátano. وهنايا هاد اليوغور هذا اللي كيكون غالي، هذا كيكون ب2 اورو، راهم منقصين فيه حتى هو. ها هو يعني مداير له التكيه الحمراء، ها نتوما داير اورو و47. كيكون هذا ب2 اورو، هذا ديال ال Sabores اللي يعني فيه melocotón و banana. المهم راه باين شنو فيه، راه منقصين فيه بزاف صراحة. ها هو هذا ديال frutas، هذا دائما كيكون ب2 اورو، كيكون 2 اورو قل 5 سنتيم يمكن. هانتوما هذا عاوتاني هذا الطاس الكبير هذا حتى هو منقصين فيه ديال هاد الماركة هذه. هانتوما ها هي، هذا ديال ال fraise، كاين ديال frambuesa وكاين ديال ما عرفتش ديال التوت واقيلا، داك الكحل داك الموراس. هانتوما هذا ديال ال fresa. المهم حتى هذا راه منقصين فيه، كان ب2 اورو وكان باورو 79 وردوه باورو 30، حتى هو مهبطين منه. هانتوما هادو اللي هنايا هاد الصغيورين حتى هما مطيحين فيهم. هاد العجينة هادي بالنسبة اللي كيبغيها راه منقصين فيها حتى هي، كانت باورو شي حاجة، داروا لها غير 87 سنتيم واقيلا. المهم هي مكتوبة فيها على بانت لكم. وهنا هادو حتى هما هاد العطريه ديالهم الكوري وداك الشيء راهم حتى هما منقصين فيهم. ها هي، ها هو الثمن اللي عندهم. هذا ماشي غير في هذه، راه بزاف هنايا اللي مصاوبين فيهم، حيت انايا كانت حدايا وسولتها ملي جربتهم بداك الماكينة قالت لي راهم كاينين اللي فيهم ناقصين واخا ما معلقاش فيهم التيكيه. هانتوما ها هي، هنا كاين الكمون، كاين الكركم، كاين خنخبري، كاين البزار. هاد الخنيشات كيصدقوا زوينين، انا déjà دايا من عندهم الخرقوم، كان غالي، كان ب2 اورو يعني، وصدق ليا زوين وريحته زوينة. هادشي اللي كان. هاد العطريه كلها هادي راهم حاطينها كلها الماركات. وهنايا هاد ال papel هذا حتى هو اللي مهبطين منه، دايرين له اورو. هادي servilletas هادو تاع اليدين، فيها dos pack، هادي فيها 200 حبه يمكن. هادي ها هي، هادي زوينة، انا دائما كنجيبها يعني زوينة هادي ديال اليدين. والثمن ديالها ها انا غادي نشوف، لا قديت نعلي يدي غادي نوريها لكم، ما قديتش صافي راه داير اورو. المهم داير اورو. هنا هادو البولصات دي basura de cubo، هما حتى هما دايرين ليهم اورو، عوض اورو 40 داروا لهم اورو، حيدوا منهم 40 سنتيم اللي محيدين. ها هي هانتوما فهاد البولصه الليلة غير هادي من البيضاء، ما بان عليها البلاكه. هانتوما ها هي، هادي حتى هي كانوا منقصين فيها هاد ديال ال limpieza، ولكن ما بقاش يعني كاينه بلايصو خاويين. هانتوما يعني بزاف د الحوايج اللي كاينه فيهم ال rebajas ولكن ما كاينينش صافي، كملوا. واش déjà واش مازال غادي يحطوهم ولا لا. بالنسبة لهاد الصابون هذا شوفوا بشحال كان وبشحال ردوه، يعني كان 2 اورو و70 وردوه باورو و99. هذه ال double XL، هاد الصابون هذا ديال Avena كيصدق زوين، ديال الخرطال ديال الشوفان، يعني كيصدق زوين هذا وريحته زوينة بالنسبة اللي كيعجبو. وهنايا قالك 70% زعما مزيان. ها هو هادو هنايا ديال السنان. بالنسبة لهذه ديال esponjas ديال اللي المعن، شوفوا حتى هي شحال دايرة، يعني فيها 30 حبه. ها هي 30 حبه اللي فيها، دايرين لها 2 اورو، دايرين لها اورو و99. وزوينين هادو. هانتوما الكرتونه ماشي كل حبه يعني كتبع الكرتونه هكا ال pack وصافي. والثمن ديالها هو هذا اللي تحت منها. هنايا هاد double XL حتى هادو فيها هادي ديال ارغان. وفيها هذه ديال التفاح الخضر، يعني ها هما الثمن ديالهم حتى هما من تحت منهم، حتى هما منقصين فيهم، ها هما 1.69 اورو، يعني ال double، هذيك ال double XL. وهنا صافي في البازار شنو حاطين، يعني حاطين هذا الميزان اللي بغى يعبر راسو، ها هو الثمن ديالو. كاين هذا الكحل وكاين هذا الابيض، هادو كيصدقوا زوينين هاد ال pinceau هذا، ولكن الثمن ديالو ها هو 17 اورو، ها هي داير 16.99. هادو بالحجره كيخدم، يعني الميزان كله راه كيخدم بالحجره. وهنا جايبين les matériels ديال المدرسة، بحال المدرسة عاد غتبدا، والمدرسة راه مضربوا فيها الدورة الاولى وراه في الثانية. هنا جايبين هادو، هاد يعني الكربيطات، هاد التيربادور، هذا كلشي جايبينهم، جايبين التيبيك، جايبين ستيلوات، الملونات، هما جايبينهم صراحة رخاص على الاول، جايبينهم رخاص، ولكن يعني déjà راه حنا شارين. هنايا هادشي هذا اللي كيتحطوا هكا الوليدات عاوتاني فوق البيرو ولا فوق المجر، وكيتستفوا فيه الحويجات ديالهم، راه باين شنو فيه، كاين ديال الاخاص، كاين ديال الكتب وداكشي. كاين لا يقول لي الحفيظ الهضرة راس مالي هضره، وهذه هكا كتجي وهنايا كيتحطوا فيها وصافي. المهم هادو غير بغيت نصورهم، حيت كاينه اللي يقول لي علاش زعما هادو حنايا واش بغيناهم، راه كاين اللي كيبغيهم. الصبنيور راه الصباح كانوا هز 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 فيهم، احنا العرب اللي كنمشيو غير المواعن وداكشي، هادشي اللي كان. وهنايا هادو باش كيرسموا، يعني هذيك اللي كتحط ترسمي فوق منها وكتخرج. وهنايا تيبيكس اللي دايرين جوج في ال pack، هادو انا هزيت جوج كاخات اللي يبانوا لكم 4، دايرين غير جوج في ال pack، ودايرين 1.49 اورو الثمن ديالهم هما بجوج. وكاين عاوتاني ماركة دايرة 2 اورو، هذه باش كيتصوبوا الاخاص، يعني باش كيسدوا وداكشي. وكاين وحده باش بحال اللي كيدير المكتبة اللي كدير بها الكتب، اللي كتسد بها الكتب فاش كدير لها ديري فوتوكوبيه كتسد لك بها الكتاب، يعني بالسلك وداكشي حتى هي كاينه. هنا هاد البيثاره هذه اللي راه رخيصة الثمن ديالها 8 اورو، بالبونجه ديالها بالستيلو ديالها. وهنايا هذا ال matériel هانتوما كما قلت لكم بحال المدرسة عاد تبدا. هنايا كلشي هاد الحوايج كاينه ب1.49 اورو وكاينه 1.99 اورو، يعني كاين الحاجة اللي فيها جوج، كاين اللي فيها 3، كاين اللي فيها 4، كاين اللي غير وحده. بالنسبة لهاد sacapuntas ها هي هذه زوينة، هاد sacapuntas هذه زوينة، يعني كيبقى فيها الزبل. هنايا كاينين هاد الستيلوات، كاين هاد subrayador ولا شنو هو. هنا هادو الكومات هما 3، هادو الكومات حتى هما راهم رخاص، يعني 1.50 اورو راهم رخاص. هنا ال pegamento حتى هو رخيص 1.49 اورو. والتيبيكس كما قلت لكم على حسب، ها هما كاين واحد بهاد الثمن والاخرين بهاد الثمن. هنا هادو ديال les étages، يعني فيها 3 د les étages اللي كيصلحوا للكتب، يصلحوا لكلشي، كتحطوا فوق البيرو وصافي. هادشي اللي كاين، وهذا هو الجديد ديال ليدل اليوم. المهم واخا حاجة بسيطة كنتمنى تعجبكم، وما تقوليش علاش كتصوري هاد التفاهات، هادو راهم حوايج حتى هما، يعني ماشي غير كانت الحوايج الكوزينة وصافي عاد نصور. انا حيت بزاف الناس اللي كيقول لك يعني كل جمعه وكل اثنين ورينا شنو كاين في الليدل، واخا ما كتعجبنيش زعما الحاجة نمشي نصورها كنصورها. وهنايا الشاندالات ديال الخناثيه ها هما الثمن ديالهم، كيما التحت كيما الفوق كيما التريكو كيما السروال نفس الثمن وصافي. وهادشي اللي كان، وهذا هو الفيديو ديال اليوم. وهنا هادو التقاشر فيها جوج ال pack، جوج ال paire وصافي. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى يعجبكم وتبعوا من الاول حتى الاخر، وشكرا لكم، الى فيديو اخر ان شاء الله.